السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ودائما بصحة جيدة. بغيت نشارك معكم les cupcakes اللي كيجيو رائعين مذاقا وشكلا. كنتمنى انكم تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر مع واحد الكيك اللي رائع بواحد الكريمة ديال الليمون اللي كتجي هائلة بزاف. نفس الخليط خرجت منه les cupcakes وكيكه، راه كيجيو الصراحة رائعين بزاف. les cupcakes كيفاش كيجيو شي حاجة رائعة، هشاش بداك المذاق وخيزو اللي لداخل، كيجيو شي حاجة رائعة بزاف. بالنسبة للكيك حتى هي راه كتجي رائعة. شوفوا معايا الكيك كيفاش كيجي. وهنا باش ما نطولش عليكم الفيديو كثر، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، ونبداو مباشرة في الوصفة ديالنا. بسم الله على بركة الله. صافي غنبدا بالمكونات. اول حاجة عندي هنايا شوية ديال الملح، عندي ربع كاس ديال السكر اولا سكر سنيده، عندي هنايا جوج حبات ديال البيض، صافي غنخلط البيض مع السكر مزيان. صافي من بعد ما رجع ليا هنا هكا غنزيد ليه هنايا سكر بنكهه زهره البرتقال، وغنزيد عليه ربع كاس قال ربع ديال الزيت، ونرجع نخلطهم حتى هما مزيان مع بعضياتهم. صافي وغنزيد هنايا عندي كاس ديال اللبن، تقدروا تعوضوه بكاس ديال الحليب. صافي بالنسبة للدقيق عندها بجوج ديال الكؤوس، غنزيد هنا جوج sachets ديال خميره الحلويات، الوزن ديالهم 8 غرام 8 غرام اولا 7 غرام 7 غرام. صافي ونرجع نخلط. بالنسبة للخليط ديالنا كيكون هكا ثقيل، يعني كتكتبي الحاجة كتبقى مده عاد باش كتحيد. صافي غندوز مباشرة غنزيد واحد شوية ديال الخل. عندي هنايا خيزويه اللي غسلت وحكيت بالحكاكه الغليظة، عندي كذلك هنا الكركاع اللي قطعته بهذه الطريقة اولا هرمشته غير بيدي. صافي ونخلط المكونات مع بعضياتهم. صافي غنحط الكيك ديالي جانبا. بالنسبة للقوالب انا غنخدم بعلب ديال الطون كيف ما شفتوا معايا. صافي غندوز باش نحط لهم الورق بهذه الطريقة كاملين. صافي هنا من بعد ما قديت ديك الطويصات ديالي الطاولة اللي غتدخل الفران، عندي هنايا البوش باش يساعدني على الخدمة. صافي نبدا ندير فيهم غير النص فقط باش هكا ما يفيضوش لينا. تقدروا تخدموا هاد الطريقة غير بالمعلقه. في هاد المرحلة راني مشعله الفران تيسخن. صافي غندوز مباشرة ندخلها من الفران. صافي وبالنسبة لهذا اللي شاط ليا غندوز دهنت moule اللي يكون شوية صغير. صافي ونحط فيه داك الخليط. ها نتوما في هاد المرحلة، يعني الا كانوا عندكم مازال الطويصات ديال les cupcakes تقدروا تكملوهم les cupcakes. في هاد المرحلة انا خرجت ليا كيكة اللي هي صغيرة و11 ديال les cupcakes. صافي غندخلهم الفران اللي هو سخون. وهنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما تحمروا ليا بهاد الطريقة كنخليهم يبردوا تماما، وكندوز باش نحيدهم من دوك العلب ديال الطون. راه كيتحيدوا بكل سهولة. شوفوا معايا. كيف ما شفتوا غندوز هنا عندي كريم، عندي الكراميل، ندوز نديرو بهاد الطريقة. صافي داك الكراميل وداك نكهة زهره البرتقال كيجيو في المذاق رائعين بزاف. غنستمر هكا حتى نسالي الكمية اللي عندي. صافي بالنسبة للتزيين هنا زدت ليهم شوية ديال الليمون، قطع ديال الليمون صغير، وعندي هنايا في الوسط غندير ليهم شوية ديال الكاوكاو concassé. وصافي البنات، كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال les cupcakes ديالنا، كيجيو شي حاجة رائعة شكلا ومذاقا. كنتمنى انكم تجربوهم. وبالنسبة للكيك راه هي هادي، انا حاولت نزينها زدت ليها الكريمة ديال الليمون من الفوق وشوية ديال الكاوكاو concassé والتزيين شوية ديال الليمون فقط. كيبقى التزيين اختياري، تقدروا تخليوها هكاك، تقدروا ديروا لها نفس الطريقة اللي درت ليها، راه فعلا كتجي رائعة شكلا ومذاقا. كنتمنى انكم تجربوهم حيت فعلا كيستحقوا انكم تجربوهم. وانا نقول لكم الا عجبتكم الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا ب les likes وال partage، ونقول لكم بالصحة والراحة. فيديو جديد ووصفه جديدة.